اهلا بحضراتكم وفيديو جديد. معاكم امير اسعد من قناه ديكور ورسم. زي ما حضرتك شايف الديكور اللي قدام حضرتك ده مش مكلف وفي منتهى الشياكه. هعرفك كل التفاصيل عن الديكور ده واسعار كل حاجه انا بشتغل بيها. اول حاجه ببدا احدد مكان اللوحين. زي ما حضرتك شايف كده باخد في النص خط وببدا اخد 1.22 يمين و1.22 شمال بنفس الطريقه اللي انا شغال بيها دي. بعد كده ببدأ أجمع اللوحين على الأرض وأشوف أفضل شكل ليهم وأخد المقاس على الحائط، وبعد كده باخد المقاس على اللوح وببدأ أفصل الجزء اللي أنا مش محتاجه. اللوح دوت ب800 جنيه. طبعا ده مصري، جودة ممتازة، حاجة كويسة يعني. بتبدأ بقى تشيل الجزء اللي انت مش محتاجه بالقطر زي ما حضرتك شايف كده. بعد ما بتفصل بالقطر بيتفصل معاك بسهولة. بعد كده بتبدأ تراجع المقاس. انا بقطع زيادة حاجة بسيطة علشان اخليني في الامان، وبعد كده ببدأ الزيادة بالصاروخ انعم براحتي واظبط عشان لو الوزرة مش مظبوطة اقدر انا اتحكم فيها شوية والم الموضوع ده. بعد كده ببدأ اطبع علبة الكهرباء، احط لزق على علبة الكهرباء، احط سيليكون وارجع اللوح تاني في المكان اللي انا محددهوله بالخطوط، وادوس كويس على اللوح في المكان، فبيبدأ يطبع لي علبة الكهرباء في الظهر، ولا اخد مقاسات ولا اتعب نفسي. الموضوع بيكون سهل وبسيط. وببدأ بعد كده اقطع اصغر من علبة الكهرباء عشان اتحكم فيها براحتي. بعد كده تبدأ توزع 2 سيليكون عظم. طبعا اللوحين ب1600، اللوح ب800 جنيه. اللوح بياخد 2 أنبوبة سيليكون عظم، الواحدة ب120 جنيه. تبدأ توزعهم وتعمل على الطروف دي. مهم جدا تمشي الطروف سيليكون عظم عشان الطروف مفيش حاجة تفك منها. بتبدأ تثبت اللوح في المكان اللي انت محدده وتأكد اللي هو مشي على الخطوط زي ما حضرتك شايف كده. بعد كده بتبدأ تراجع عليه وتدوس على اللوح كويس. هنا كان عندنا مشكلة، الجبس طالع ونازل، فالجزء اللي احنا مش مظبوط معانا قطعنا بالصاروخ وخلينا البديل الرخام يدخل جوه الجبس عشان كان في عوجة. فطبعا انت مش تفضل تشتغل ببديل رخام طالع ونازل، فانت الافضل تقطع الجبس وتضيف البديل الرخام جوه الجبس وهيظبط لك اي عوجة. طبعا في حالة اللي انت هترم مكان الجبس تعمل الحركة دي، او النقاش يكون لسه مخلصش عشان دي هتبقى برضك محتاجة تعالج. بعد كده بتبدأ تضغط على اللوح كويس ويوزع السيليكون، وبتبدأ تاخد مقاسات الستيل وتقطعها بالمقص زي ما حضرتك شايف، تراجع عليها وتحط سيليكون عظم تركي في الظهر بشكل زجزاج بنفس الطريقة كده، وتبدأ تثبت الشرايح. الشريحة الستيل 3 سنتي ب35 جنيه. طبعا الأسعار دي وقت نزول الفيديو، لكن طبعا الأسعار مش مستقرة الفترة دي، بس أنا بقولك هتكون في رينج ايه يعني. الستيل اللي مركبينه ده 3 سنتي، و3 سنتي بيكون معقول عشان لو أكبر من كده ممكن يبقى شكله ملفت شوية. تبدأ باللزق تثبت شرايح الستيل، وبتبدأ تقسم بقى تشوف هتاخد منك كام شريحة. احنا عندنا هنا هتاخد 3 بعد اللي ركبناها دي، يعني الحائط هيبقى 4 يمين و4 شمال. طبعا مهم اللي انت تقسم بقى الجزء دوت على الشرائح بتاعتك. لو انت هتحط شريحتين بتوسطنهم. طبعا لو انت هتحط 3 زي ما احنا شغالين كده بتقسمهم على 3. طبعا ال8 ستيل 3 سنتي الواحد 35 جنيه، ال8 280 جنيه. بتبدأ تثبت الشرايح وتحط لزق لحد ما بتنشف، وبعد كده بتشيل اللزق وبتبدأ تمعجن على الشرايح عشان تدفنها وتبقى جوه الحائط. طبعا الشرايح دي لما بتكون جوه الحائط بتبقى أضمن ومش بتفك، وصعب حد يتعور في الحروف بتاعتها. انت بتخليها جوه الحائط بتبقى شكلها اشيك وبتبقى امان عشان لو طفل او حاجة ما حدش تعور فيها زي ما حضرتك شايف كده.
بعد الجفاف بتاع المعجون وتتأكد لو نشف، بتبدأ بقى تشوف الحائط هيجي معاك عرض او طول. طبعا الستيل كان جودته كويسة فالسمك بتاعه عالي شوية، فهناخد السكينة التانية برضك نفس الطريقة طول علشان تلم معانا سمك الستيل وارتفاعه ويساوي الحائط. زي ما حضرتك شايف كده بنبدأ ندي السكينة التانية. بعد ما المعجون بينشف بتبدأ تصنفر كويس وتصفي الحائط صنفرة علشان تبدأ تعمل البطانة بتاعة الجنبين. بتجيب بلاستيك مطفي مائي وبتبدأ تدي وش بلاستيك مط أو مطفي للجزء ده. طبعا الحائط ده كده هيجي سادة، هنديله وش بطانة وبعد كده هنديله التشطيب. انت ممكن تعمله قطيفة، يعني دي حسب ما انت حابب. بتبدأ تبطن الجزء اللي انت عملته معجون بنفس الطريقة، وبعد كده بتبدأ تبطن الجزء التاني. وبعد كده بقى بنسيب الجنبين ينشفوا وبنبدأ نوسع مكان علبة الكهرباء او المفاتيح. زي ما قلت لحضرتك كده بتفتح فتحة صغيرة وبعد كده بتبدأ توسع الجزء ده بعد ما تركب البديل الرخام براحتك، ودي افضل حاجة تقدر تتحكم فيها وتشتغل براحتك وتقطعها على قد المطلوب. زي ما انتم شايفين كده بتقطعها بالظبط. بعد كده بنبدأ بقى نشطب الجنبين. طبعا سواء لو هتشطب نص لامع او ربع لامع، بتبدأ تفنش الحائط بالبلاستيك بتاعك. طبعا تديله وشين بلاستيك تشطيب. ومهم جدا اللي انت تهتم بيه طبعا في المعجون الاول عشان الفينش بتاعه يطلع شكله كويس. وبعد كده بنبدأ نشيل الستيكر اللي على الستيل والحائط يبدأ يظهر معانا. هقول لك كل تفاصيل الحائط ده دلوقتي. 2 لوح بديل الرخام، الواحد ب800، الاتنين 1600. 8 ستيل 3 سنتي 35 واحد 2800. 5 سيليكون عظم تركي، الواحد 120 ب600 جنيه. يبقى احنا كده تكلفة الحائط دوت 2480 جنيه. زي ما حضرتك شايف كده وشكله بيطلع في منتهى الشياكة وبيطلع شكله حلو. يعني مش لازم تجيب بديل خشب وتكلف نفسك قوي. الموضوع برضك ممكن تشغل حاجات زي كده وتبقى شكلها شيك برضك ومش مكلفة قوي. اللحام في النص بنديله معجونة بنلونها نفس الالوان وبنزود لها غير عشان ما تفكش بعد كده، وبنبدأ نشيل ونفنش الحائط. اتمنى يكون الفيديو عجبكم. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك. لو انت مش مشترك معانا في القناة اشترك وفعل الجرس ليصلك كل الفيديوهات الجديدة. اشوف حضراتكم على خير في الفيديو القادم ان شاء الله.